كمان. احنا جبنا دلوقتي حاجات كده مسكرة من نولا ديسير. ده مش عارف ايه، كريمة بالمانجا، بحاجات كده ايه. قالوا لي لازم اعمل ده، احط عليه اغرقه، بس مش قوي برضو عشان السكر ماشي. وبعد كده احط حبة كنافة. ماشي، حاجة زي كده تمام. وايه، وده ديزير تاني من نولا، حاجة كده تقريبا رز بلبن، او مش فاكر هو ايه. حاجة كده بالبيستاشيو. وده اهو. اوزيريس، tu veux manger؟ رمسيس، هتاكل معايا؟ يلا سالي.